لومي أبي بعل هوسانم أبي ديساويت كتما شرارو ركب حزبي كل التهاجرات زت أنا خرت تكبار بعلة تفاصيمهم زي مزرارباي إزعلت زخنم لعلي شوعات تيمي تقطري زلوم إيرتراويان بعل هوسانا مدينة عالم كسمي أبي كتما شرارو ترقيبهم بحبار خبيرهم تجارو حواتهم كتيقو بسنك من مزبال كمامو مربتهم لستفنقلو كحجزو لومي أبي كتما شرارو معالم كمزو حجزهم لما زوم إيرتراويان نبرتي كتما شرارون قليسهم زوم إيرتراويان كاب معرابن سمين معرابن تفنقلهم أبي شرارو ونزركبو تمزابلتن محجاز زوع الأخلي حيزهم كمزمازهم أبتي أبي كتما شرارو دميقو زوع على حونات كلتيو هزبي زنس أبارق مدرخ قليسهم متعبار أبوتات هايمانوتن عبيت عدن كلتيو هزبي استدالوا ازي تسفاح حونتن متحقازن سفترة مدرخ أبتي نايلومي بروغرام حبراوي هايمانوتو بروغراماتن متيا نوح وان كي تراخب الصنحو بيت سبن زمداز مادن ناتسالتو علوم اتي لومي أبي شرارو فوليا دراش ستر ايام مدرخ ركب ازوم احوات هزبتات ناب تاريكاو بوتو يملس مهلو مرئي يتباهيلوم اتي بروغرام صباح مقابيت عسران شومونتن كل تشعن عصر شومونتن آمت مردما بكالوت مدابات كمزغطل ابت مدرخ تقاليسيم اتي لومي تقارون إيرتراويانن أب حدا أكيبازو علت ديساويت كتما شراروم فلاماي هزباوي بايتو مالتون بيت مخرج تقراي استمسرتلو مخانو يفلات فلاماي قوايتي بيت مخرجما بشحن شعات تميتن سبعان كلتن آمت مرت أبك أداماي سومن ورح لكاتيت أبك كتما شرارو اتساليتم هزباوي ويان حارنت تقراي بشحن شعات تميتن سبعان حادن آمت مرت أبي ماي أبايك أداماي ودواو قوايا كايدم أبزي قوايا اتي تجميرو زنبرك آلسي كبرخن هزباو مسرت كحزن مقبار دما عبي وسانة اتو قوايا نيروم زين مقبار دما أبزي قوايا حفاشي ودب ينكاح يتعاتق زبل وسانة دما توسينوم ودابتات حفاش كتاناخرو نابزحاشة ديموكراساوي محدراك السقاقران زيقابره قوائي ونيروم ودابتات حفاش كمرتان كمرتان ماخل تمكروك خونان تحسابي زيقابره كدما مدلو دما كابصبحت قوائي تجميروم منقستاو محاور مزرقحاون حادا أنفتت قوائي نيروم زوسانن أنفتن أبي نجمرو تبايلو تزتيوم زي علامازي مجمريا كفص ملنا زغل هزبي شرار يتبايل دما توسينوم بمسرت وسانة قبائم اتي سراحون أبي شرارو تجميروم ودابتات حفاش أب شرارو بشحن شعات تميتن سبعان حادن آمتمرت تمسريتن أبتوان استمسرتا ودابتات حفاش دما محبر دك أنستيو محبر مناسي محبر حرستوت محبر سجنات محبر شكالون محبر نقادنين زين ودابتات حفاش بزحات دواون هزباون سرحات مسرح دماغات سلام والسانتات مايا بايك الدماء بمعوات دماء شرارون نبرتان مرأيان إرم هنسات الدراش أبي قوائي مسرتا هزباو بايتو مالتون بيت مهري لعول ربحان يروم الدراش جعفر دما أبي مسكرم شحن شعات تميتن سبعان كل تنامة مرت هنساتو تجميرو أبي موداتا ورحت الري اتعامت دما تزازيمو تقدالي جعفر أبي إسرا مقابيت شحن شعات تميتن سسان شعات تنامة مرت أبي كوينات بزتو سوء تقدالي جعفر دما تسيمم الدراش جعفر أب إسرا مقابيت شحن شعات تيميتن سسان شعات تنامة مرت أب كوينات بزت الصوء تقدالي جعفر دما تسيمم أب هنسة الدراش جعفر كل حبرة سبيو تساتيفم ديزاين نايت الدراشون ملس بزبهال تقدالي كمستان دسم مهدر قد لتقراي سنيدو ويركل ملس زيناوي كونن كالي تقدالي ملسيم أبي هنسة الدراش جعفر حفاش محبرات العول قدنيرون الدراش جعفر تهانيسو مستودة أبي كتما شرارو بزحا سرحتي تساليتهم
ካብቶም ዓበይቲ ፍጻመታት ፈላማይ ህዝባዊ ባይቶ ብ1972 ዓመተ ምህረት ኣብ ከተማ ሸራሮ ተመስሪቱ ጉባኤ እቲ ባይቶ ድማ ካብ 9 ክሳብ 11 ለካቲት ተኻይዱ እዚ ጉባኤ ንምክያድ ውዳበታት ሓፋሽ ልዕሊ ሓደ ወርሒ ሰፊሕ ክትዕምይጥን ኣካይደን መርቃቲ ሽማግለታት ተመሪጾም بمرقاتي شماغلتا استدالو رقيق سريت ناب حزبي قريبو مي تگرلوم حزبي اتزو سخوسيخو اتزنكك انيسو سريت بايتون هنصت بايتون زبلو سريتات ويون حقتات نخصد اب مردا تبصحوم بدحريو ناي بايتو مململ ابالات مسرتاو رقحاتات تنصيروم اب بايتو دما صديقوم اب فلاماي بيت مخر تግራይ استقمطو ممزن رقحاتات ني ابالات بيت مخرن امرارحون اتوم عبيتي وسنتي شومونت نطبتاتيوم نساتوم ون نبالو نصديو ويدما ديام حزباو علما አለው ወዶ ወይውን አለው ዋዶም ካብ ዝኾነ ምንቅስቃስ ባንዳነት ዘይጥርጠርዲው ዘይትጥርጠርዲያም ምስ ውድብ ጽኑዕ እምነት አለወዶ አለዋዶ ወፊን ናይ ስራሕ ድልውነት አለወዶ አለዋዶም ንህዝቢ ናይ መምሕዳር ልምድ አለወዶ ወይውን አለዋዶም ስድሩ በአግባቡ ዘመሓደር ካብ ስርቅን ቀንጠብጠብን ነፃ ዝኾነም ጸታው ማዕርነት ሳምን ተአምን ወይውን ካልኦትን ዝብሉ ረቁሓታትዮም بزوم رقحات مسرد دما ناب مرص ابالات بايتو تخايدوم بس مسرد دما توم كالوت غوبايتات بايتو تግራይ كايد توسينوم فلاماي حزباوي بايتو تግራይ ابستخايدلو غيزي زنبرو مرحتي حسابات دما ازوم زسعبيوم حزباو بايتو ناي مصايت تግራይ منغستي مسرتيم بمأجرغار صلاتنا عين عنقفن حزباو بايتونم ኣብ ሙሉእ ትግራይ ህዝባው ባይቶና ክምስረትም ህዝባው ባይቶና ካብ ሰለልቲ ክንሕልዋይና ዝብሉን ካልኦትን ነሮም ኣብቲ ፈላማይ ህዝባው ባይቶ 50 ዘአባላታ ባይቶን 100 ደገፍት ባይቶን አባላት ተመረጹ 35 ደቂ ተባዕትዮን 15 ደቂ አንስትዮን ድማ ነረን እትመረጻ በሚስጥር ድምጽ ኹዋው ዝተገበረ ኮይኑ ጸላይ ከይፈልጦ ብጣዕሚ ሚስጥሩ ብስተሐሎ አገባብ ብናይ ቀደም ኣብ እንዳ ፎርኖ ዝበሃል ከባቢ ዕዳጋ ዘይቲ ሕዚ ማእኸል ዕዳጋ ተባሂሉ ኣብ ዝጽዋዕ ከባቢ ቆጸራ ድምጺ ተሳለጠም እቲ ቦታ ናይ ጣልያን ፎርኖ ዝሰርሐሉ ዕና ገዛ ዝነበረ እዩ ኣብዚ መዳለውት ኮሚቴ ሚስጥር ብዛሓለወ ዳስ ተሰሪሑ ናይ 3 መዓልቲ እኽለማይ ቀሪቡ እቲ ቦታ ብስተፈላለዩ ባንዴራን ካልኦት ክጽባበቕን ክምዕረግን ተገይሩ ነይሩ ብተጋዳላይ አባይ ፀሃየ አማኻርነት ከም ዝተዳለወውን ማህደራት ታሪክ ይሕብሩም بهزب زرقاق حقي بسرعات ابتوم استمرصو ابالات بايتو دما صديقوم سلستيوم اكالات منغست تطايشوم نساتوم ون افو غوباين مكتل افو غوباين تمرصوم كوميتي فصمت سراح ابومبر ويون ام حدارون تمرصوم بايتو فردون تمريصوم بدمر قرጽ መንግስት ዘለዎ በዲሞክራሲያዊ መንገድ ዝምረጽን ዝወርድን ስርዓት ዲሞክራሲ ለመጀመሪያ ጊዜ ኣብ ከተማ ሸራሮ ተበሲሩም እዚ ብቀይሕን ጸለምትን መስዋዕቲ ደቂ ህዝብ ዝተመስረተ ሓድሽ ዲሞክራሲያዊ ስርዓት ብዕሊ ተጣይሹም بدرجة تግራይ 11 ለካቲት አበዳራሽ ጃዕፈር ተኸቢሩም ለሊ 500 መናሰይ በሓደ ጊዜ ካበዳራሽ ጃዕፈር ተጋዲሎም 50 ዓመት 11 ለካቲት ኣብ ሸራሮ ምስተኸብረም ኣብ ካሊ ሓራ መሬት ትግራይ ህንጸት አዳራሻትን ስራሓት ምስረታ ባይቶ ውዳበታት ሓፋሽን ተጀሚሮም 11 ለካቲት ነመخبار ካመላ ትግራይ ዝመጹ አካላት ተመክሮታት አመሰራርታ ባይቶም አወዳደባ ሓፋሽ ማሕበራትን ህንጸት አዳራሻትን ካብ ነባር ከተማ ሸራሮ ወሲዶም ናብ መላ ትግራይ ብምዝርጋሕ ሓፋሽ ውዳበታት ኣብ ሓራ መሬት ተጣይሸን ባይቶ መስሪተን አዳራሽውን ሃነጻም በዝውን ቃልስ ህዝብ ትግራይ ናብ ዝለዓለ ጠርዝ ክበጽሕ ልዑል ግደ አብርኪቲም
ባርከስ ሎሚ ኣብቲ ታሪካዊ ኣዳራሽ ጃዕፈር ኣብታ ዴሳዊት ከተማ ሸራሮኡ ህዝብታት ትግራይን ኤርትራን ርክባቶም ንምጥንኻር ዘኽእል ርክብ ዝጀመሩ ጽባሕ እውን ክቕጽል እዩ። ሰላም